غدانا يا اخواتي بعد الشغل. انا عارف ان محدش هيعمل لي لايك عشان غدانا بسيط. الحمد لله فضل ونعمة، مع اني زعلان منكم عشان ما بتعملوليش لايك ولا بتشتركوا في القناة. تعالوا نشوف دلوقتي احنا غدانا ايه النهاردة. زي ما انتوا شايفين كده مكرونة بشاميل، طعمها جميل اوي. وكم مندوقة يا جدعان يا اخواتي. سخنة اوي يا اخواتي. ما تنسوش تعملوا لايك يا اخواتي وتشتركوا في القناة.